PDZ. عاود ولينا، الساعة تشير راها 10:30. Alors خرجت غادي ندير un petit tour، وهي زعما خرجتني الجوعة، راك فاهم، جعت. كيما على بالكم انا الصباح ندير غير ما دافي ونضرب ديك la cafs، ما ناكلش، مانيش ناكل كاطو، ناكل الصباح c'est rarement. كي نكون هكا en vacances نضرب كاطو الصباح، نضرب كريم، نضرب تاع كي نكون خدام وكلش ندير غير ما دافي، فاهم عسى كيفاه. انا الصباح ما ناكلش، ما تاع كي تجي 10 11 يجيني هذاك le petit creux هذيك، فاهم عسى هذيك الجوعه هذيك الصغيرة هذيك، فاهم. Alors قلت نهود لل centre-ville، راه معمره بتاع حوالي تاع كارانتيكا، كارانتيكا حدا الحامي، حدا الحامي، حوالي تاع الحامي. راه غنديرو فيها ساندويتش تاع كارانتيكا، كطا شوية طيحني بحال كتشرب في الماء. هذا القطة والله لا كتشرب في الماء مسكينه، شوية نحفز عليها دياجتها. هذا وراه الناس تحل حوالي تاعها 10:30، بس هذا وراها تنوض الناس، راك فاهم، تما غير انا اللي مبكر. رانا بوسط المدينة. نقول شوف كي ولا شباب، شوف les couleurs، فكرني برزيو، برزيو تاني فيها des شابين كيما هكا، بنيان قديم. وحاجه اللي تعجبني في رزيو جاية كي غادي نقول لكم، كيما واحد المدينة في تونس، بنتها بالابيض، غير الابيض والازرق، والله c'est magnifique. زعما كاع بنيان قديم. غير كومبيطا، eh oui. انا كاين واحد ناكل عنده، كاين هنا واحد 4 ولا 5 كاع يبيعوا الكراتيكا، هي le meilleur c'est هذا. يعجبني الحامي تاعها، فاهم. ها هو هذا هنا. 3000 كاس تاع الشو. واو. هريسة وكمون. Go. شنو هنا؟ هو كلام. والله محينا. كبده راك فاهم، كبده تاع الزوالي. قهوة هذه يقول لك قلنا قهوة تاع كورتية هنا بكري، دروك راه واد كنس وفيسبوك. كانت كافيتيريا هنايا وبدلوا حلو magasin هنايا. journal، شكون اللي راه يقرا ال journal؟ مازال يقرا ال journal، اللي مازال راه يقرا ال journal نستعرب به، نتحي له والله، parce que c'est fini. Bon منا غادي نفوتو على بولفار تاع la Soummam، نشوفو يادرا كاش ما تمشيت الحية les travaux، parce que راهم travaux، ان شاء الله يريقلوه لنا. مع جاي في وسط المدينة راك فاهم. هذا ينقوا علينا هاد الحية هادي هنايا تراب وحديد وخونو هي محاينك بتي فيشي حديد حديد وقلعوه. شوف هاي يديروا espace vert، هذا يبدل شوية يعطيه شوية نظره منه، كانوا كاع سامحين فيه. لا دوك يولي شباب والله، دوك ما شاء الله، دوك هنا تانيك الحياة تبدل هنايا. هادي وال côté اللي ملهيها. صباح صباح برد الحال ودروك هذا وين قلع الحموام. Mais ça va الحمد لله ما نتقلشوش اخويا، ما نتقلشوش يا خويا. Oui الصبحية صباح برد، انا ça fait longtemps ما نوضش الصباح برد، صار نوضو كاع فشلانين كاره حياتك. الصبحية اليوم نضت بردان والله، انا نتوضا وبرت بالنسمه، خرجت الطويرات في الحوش، انا نقول لك دخلت نجري. بولفار تاع la Soummam دوك يريقلوه d'ici، ماشي راه على période تاع les vacances، فاهم. ان شاء الله يريقلوه لنا حاجة مليحة لمدينة سيدي بلعباس، خير من كان abandonné، الناس تجي تريح فيه هنايا، يشربوا الخمر، يقيسوا فيه النفايات. هذا الحوانيت هنا بعدا ي profite، كيما هذاك بينو يبيع la crème شباب، كانت عندها une terrasse كان دايرها هنايا، au moins كي يكون بولفار شباب وكلش، même دير تيراسه تجي شابه. Eh oui تاع عمي قنسي، هذا البنك هنايا عمي قنسي الله يرحمه ويوسع عليه. هذا normalement بنك هذا ما ينقلعش منا والله، كون ما نجي هنا نتفكر عمي قنسي الله يرحمه ويوسع عليه، اللي عطاتني كل الفن. Eh oui les anciens مساكين الله يرحمهم ويوسع عليهم. Bon les DZ نقول لكم à tout à l'heure، c'était vite fait une vidéo خفيفة ظريفة، بغينا نقصر معاكم، نضرب شوية تاع كارانتيكا نديكم معايا. وين ما نروح راني نديكم معايا. معليش على نقصروا، راكم مرافقيني، مانيش وحدي، راكم toujours معايا. Les DZ, à tout à l'heure, السلام عليكم، تشاو.